هاد خيتي اخويا تقت فيها، كنصيفط لها التعبئات، مهلي فيها، نصيفط لها الفلوس، دارت معايا الجواج وخوات بيا. هي مغربية ماشي شي وحده اخرى كاوري ولا شي حاجة. ملي انا تقت فيها هي مشات كتخلوضني مع العائلة. وشحال من عام وانت وياها؟ وشحال من عام، نقدر نقول لك شي 3 سنين وانا وياها. 3 سنين؟ 3 سنين اخو انا وياها. كنتي واش بغيتيها المعقول، مشيتي لدارهم؟ لا لا، ما مشيتش لدارهم، دويت معانا في التليفون. غير في التليفون؟ اه، في التليفون اخو. تتلاقاو ولا؟ كنتلاقاو، كندوي على هذا المشكل ديال الزواج منا. قالت لي غنتزوجوا، ولكن هي الخدمة ديالها باش profiter فيا انايا. صيفط لها التعبئات، نعطيها الفلوس، القهاوي، ولكن خوات بيا خويا. ياك ما وقع لها مسكينه هي شي حاجة ولا؟ والعلم ولا قدر حتى هي يكون عندها شي عكس على واش الزواج. تبغيها انت؟ لا، كنبغيها، ولكن هي ملي شفت تسيفات بحال هكا ما بقى عندي ما ندير بها خويا يونس. خاصني نقلب في compte اخر شي وحده متقيه الله عز وجل. ما بغيتش انا شي وحده اللي غتبدا تضحك على المجتمع، حيت غادي ديرها بيا انا وديرها بواحد اخر وواحد اخر وواحد اخر. خويا، انت ديما عندك المشاكل، ما عرفتش علاش. هاد المشاكل ابتلاء من الله عز وجل، هما كيمشيو الحمد لله. دابا انا غادي في التطور، الحمد لله والشكر لله. هادشي عطاه لي الله، ما عطاه لي حتى شي واحد. اشنو هو التطور اللي غادي فيه؟ غادي اخو، انا عارف راسي انا كنتطور دابا، انا عارف، انا كنحس داك الشيء لداخل، سبحان الله واش العظيم. تقصد زعما وليتي مهلي في راسك وليتي؟ لا، ما المهم مهلي في راسي شويه، ماشي غنقول لك انا شكون هو. انا غادي دابا في التطور، زعما ما بقيتش كما كنت، الحمد لله. كنت مريض، داز عليا امراض خطيره، كنت داز على شي واحد في هذا المجتمع، ما نبغيهاش لك اخويا، اي واحد ما نبغيش ليه المرض اللي داز عليا. دابا الحمد لله ما بقيتيش مريض؟ الحمد لله، باقي شويه، من السحر، من عكس، من نحس، من تابعه، كل شيء هادشي مخدوم فيه انا في هذا الكون ديال الله. رجعتي لداركم؟ رجعت اخويا، كنرجع. كانوا بحال مع واحد الخوادريه عندي، غير ندخل بدا عليا في المشاكل، دارت ليا فخ ديك النار. جاو عندي les gendarmes لقاوني مكتف وكناكل في العصا. الدوار كامل كيضرب فيا، والله ما نكذب عليك، الدوار كامل جابوا لي واحد جوج مقلدمين كيضرب فيا، هما جوج صحاح، زعما راني صحيح. ديك العياقه دايرة على شي واحد اخر اللي نعرفك كاين، خرج من هنا ودير ديك عياقتك. ياك ما هادشي هو اللي خلع ديك السيدة اللي بغاتك للزواج ما بقاش؟ لا، ماشي هادشي، هادشي كان قديم مع السيده، ما نكذبش عليك. هادو الناس ما عرفتش شكون اللي حرشهم عليا تما في الدوار، قال لي راه دير البلباله. ديالاش بلباله؟ انا داوي على مشاكل اخويا. واخا، لقيتي البيكالا ديالك؟ لا، البيكالا مشات. البيكالا هي سبب هذا المشكل. البيكالا مساوية 40 درهم، الوالد تا هو الله يهديه. شكون اللي شفرها لك؟ واخو، باش غادي نقول لك شكون شفرها ليا، ماشي شفروها. انا كنت غادي نتقدى في مرجان باش نفطر، مشيت اخويا باش نتقدى باش نفطر، قلت لل sécurité ندخلها المرجان لل parking، قال لي لا. قلت لي علاش؟ قلت لي هذوك بيكالات تما محطوطين وانا البيكالا عندي حيت بخار الشا. قال لي لا، ما تحطهاش. قلت لي فين غنديها؟ الغابه؟ اللوحه؟ كيفاش؟ قال لي لا، سير ديها فين ما عجبك. انا مع هذاك طلع سميتو، شديتها حطيتها في ال trottoir، ال trottoir حيت ما كاينينش الكاميرا كيدوزو الطوموبيلات. مشيت انا تقديت مرجان، خرجت غنخرج ما غنلقاش بيكالا. ملي سولته قال لي انا ما عندي ما ندير لك. مشيت سولت الشاف ديال ال sécurité، قال لي سير عوم بحرك. انا ما كندويش على مول مرجان، مول مرجان الله يعمر ليه الدار، باني مسجد، باني داك المرجان داروا للمجتمع كامل، ماشي على دوك الكيليميني. علاش المشاكل تابعين؟ والمشاكل هو داك الشيء ديال الله، حيت انا مخدوم على هذا الشيء باش غيطراو ليا مشاكل من صغري، سبحان الله العظيم. وربي معاك اخويا. ربي معايا الحمد لله، ومعك حتى ومع الامه. تحياتي خويا، الله شكراً. يحفظك.